السلام عليكم خويا حمزة، بغيت نعرف علاش قلبي بيض ولكن حياتي مظلمة، كنمشي بالنية ولكن ديما كنخرج انا اللي خاسرة، يعني نكون انا خايبة حتى لهاد الدرجة وما عنديش الزهر، حتى شي حاجة ما كتصدق ليا، لا زهر في القراية، لا زهر في الزواج، لا زهر في هاد الحياة. كنظن ان الحياة ماشي ديما كتكون صالحه لكل شيء. اول حاجة خصك تفهمي، يعني بكونك انت كتمشي بالنية وما كتلقايش نفس النية عند الناس، هذا الشيء ما كيعنيش انك انت انسانه خايبة، بالعكس هذه علامة على ان قلبك نقي. غير هو راه الدنيا ماشي ديما عادلة، وكاينين الناس كيستغلوا ديك الطيبة ديال الناس الاخرين، وهذا الشيء اللي كتعيشيه دابا كيبان بحال شي سلسلة ديال الخسارات، يعني في القراية، في الزواج، ولكن هذا الشيء ماشي حكم نهائي على حياتك كاملة، لان الحياة ماشي خط مستقيم وماشي ديما كتكون مثاليه، يعني فيها كيكونوا فيها عقبات، كيكونوا فيها طلعات، كاين اللي رزقو كيجيه بكري وكاين اللي رزقو كيتعطل، ولكن راه ملي كيجي كيتعوض بزاف. يعني ماشي مشكل يكون الزهر متاخر ولا شي حاجة، المشكل هو يولي عندك اقتناع بديك الهضرة ديال ما عنديش الزهر وما عندي حتى شي قيمة، حيت هذه راه اكبر كذبه ممكن تصدقيها على راسك، فهمتيني؟ لان الفشل اللي واقع لك اليوم يقدر يكون هو السبب اللي غادي يخليك غدا تلقاي الطريق الصحيح وتعيشي حياة مختلفة. داكشي علاش حاولي تبدلي التفكير ديالك وما تبقيش تقولي على راسك انا خايبة وانا ما عنديش الزهر، بالعكس خصك تقولي على راسك انا انسانه طيبة وانا انسانه يعني مزيانه وكنتعامل مزيان، ولكن خصني نكون انسانه واعية. والزهر راه ماشي ما عندكش الزهر، راه غير باقي ما بانش وباقي ما وصلش وقتك، وهذوك الخسارات اللي وقعوا لك كاملين راه بالعكس خصهم يعلموك كيفاش تكوني قوية وما تسمحيش لحتى شي حد انه يضحك عليك. راه اللي كاين هو القدر وكل شيء مكتوب عند الله، الخير الشر كل شيء، ولكن الله عطانا الامل واليقين باللي راه حتى الابتلاء عنده واحد المعنى، لان الله سبحانه وتعالى كيقول فعسى ان تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. يعني ممكن دابا تشوف راسك خاسرة، ولكن في الحقيقة راه ربي كيبعد عليك واحد الشر اللي ربما انت ما تعرفيهش، وربما ربي غادي يصيفط لك واحد الحاجة احسن من داكشي اللي كنتي كتسناي، فهمتيني؟ راه الله ماشي كيأخر الرزق باش يضيعك، راه غير كيأجل واحد الوقت اللي فيه واحد المصلحة ليك. ممكن هادشي يبان لك بعيد شوية، ولكن راه ملي كيكون يعني كيجي في واحد الوقت اللي مناسب ليك، راه غادي يدخل عليك واحد الفرحة بواحد الشكل اللي ما كنتيش كتصوريه. وانت راه ماشي انسانه خايبة، انت انسانه مؤمنة وممتلات. الابتلاء الانسان المؤمن مأجور على حزن قلبه وعلى المشاكل اللي كيعيش ولا على اي الم يحس به ولا على الخسارة ديالو ولا، فهمتيني؟ والزهر ديالك ماشي يعني ما كاينش، غير عنده واحد الوقت مازال ما وصلش. ونتمنى من الله ييسر لكم ويسهل عليك.